السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه. اول حاجه بغيت نشكر اي واحد اشترك ريسامون في لاشين. مرحبا بكم، كنتمنى ان لو كونتوني ديال لاشين يعجبكم. الوغ اليوم قلت ندير الجزء الثاني ديال لي سونتر دابيل باسكو جاني واحد التفاعل كبير من مورا ما لحت لكم ديك لا فيديو. وصلوني بزاف ديال لي كيسيون سواء انستغرام او في يوتيوب. قلت علاش لا نجمعهم كوم سا اللي باقي عنده شي تساؤل يلقاه في هذا لا فيديو يرجع لي ديريكتومون بلا ما يعاد يسول شي واحد اخر او لا يسولني انايا. دونك كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. نبداو على بركه الله. اول تساؤل وصلني هو على الكاسك، مشاكل ديال الكاسك etc. الكاسك كديروا باش تهضر مع لي كليون ديالك وكديروا على مده لا تقل على 8 ديال السوايع. انا شخصيا في الاول كان كيضرني راسي وكنت كنخرج ديما بالشقيقه ودني كانوا كيضروني ديما كنحس بهم مصمكين. دونك لا تكنيك اللي كنت انايا كندير شخصيا، دونك كنت كندير الكاسك في ودن وحده، الودن الاخرى ما كندير فيها والو، وبيان سور الميكرو راه كتهضر به. ملي كضرني هذيك الودن تنقلب للاخرى وتنخلي الاخرى ترتاح. وبيان سور الصوت ديما ناقص، ديما كيكون عندي فيه غير جوج شرطات اولا شرطه وحده. الصوت فريمون ناقص، ما عمرني خدمت بالصوت طالع حتى الماكسيموم. ليميت يلا غير نسمع لو كليون شنو تيقول سا دوموند وجيكزيكوت. السؤال الثاني، واش كاينين لي سونتر دابيل بلونجلي؟ صراحه قبل ما نبدا كنت نفضل انني ندير سونتر دابيل بلونجلي على انني نديرو بالفرنسي. بونسكو لا بلوبار ديال لي جون دابا كيفضلوا يهضروا بلونجلي على انهم يهضروا بالفرنسي، وهذا الشيء اللي استنتجته من لي كومونتير ديالكم. بصراحه لي سونتر دابيل اللي كيديروا لونجلي محسوبين على رؤوس الاصابع، قلال فريمون قلال، ولي كونديسيون باش تدخل ليهم فكيكونوا شويه قاصحين. كيكون ان اكري وان انتروتيان مع ان امريكان ولا ان انجلي. مي كاينين واش بو دير كو غير في الرباط كاين يمكن شي 6 ولا 5. السؤال الثالث تيقول لك واش سي اوبليغاتوار ان النيفو ديالي الفرنسي يكون الفي باش ندخل ان سونتر دابيل؟ نو با فورسيمون، دو مومون كو كتقدر تكون جمل كوريكت باش لو كور انتر توا اي انتر لو كليون يدوز فاسيلمون ويفهمك وتفهميه. واش الخدمه في لي سونتر دابيل تقدر تفيدني في القرايه ديالي الا كنت انا داير ليكونومي؟ كيجوني بحال واحد جوج ديال الحوايج غاديين في الطريق وحده ولكن كيتفارقوا. لا فيبر كوميرسيال الا كانت عندك فغتفيدك بزاف. اون جينيرال فو توجور فالوريزي هذيك ليكسبيريونس. السؤال اخر وصلني هو ان البنت او ولد خجول واش يمكن ليه يدير شي حاجه في هذا الدومين؟ ما نكذبش عليكم، انايا كوم ديبو ديالي كنت كنحشم. فوا دخلت كاريمون لو بان ديما مخبيه راجعه للور وداكشي. سي فري كو جو بو دير كو ليكيب اللي كنت جيت فيها جيتي بيان انطوري دي بوشت مي. كاينين شي حوايج اللي ما خاصكش تحشم فيهم سورتو في الخدمه. من المهم جدا انك تفكر علاش اصلا دخلتي داك المجال. واش دخلتي باش تحيد الحشمه، دخلتي على ود الفلوس، دخلتي على ود اون اكسبيريونس اون جينيرال؟ علاش بعدا تو دو تو فيكسي ان اوبجيكتيف؟ سولوني على مثال ديال السكريبت. تو تو بريزونط بسميتك اولا بالسميه اللي عاطينك هما اولا بالسميه اللي بغيتي نتايا. من بعد كتبريزونطي الشركه اللي نتا كتمثلها والسيرفيس اللي نتايا فيه، سوا ريزيلياسيون، فيديليزاسيون، سيرفيس تكنيك، سيرفيس كليون، اي حاجه. خاصك دير ليدونتيفيكاسيون ديال الكليون، تاكد من السميه، الكنيه، لادريس، لو بروبليم تكنيك اللي عنده او لو كوميرسيال. من بعد تو دوا ريغلي داك لو بروبليم اللي عنده، غادي تصيفط ليه كاريمون ان تكنيسيان اولا غادي ترومبورسيه في الفلوس اللي مثلا فلوس زايدين عليه في لا فاكتور. صافي من بعد كتقولي ميرسي بون جورني، كتكلوتوري مع دوك لي كليون. دونك هذا سي ان اكزامبل ديال السكريبت. واش ممكن انني نخدم بالليل؟ وي سي بوسيبل. كاينين دي شيفت اللي كيكونوا بالليل، سواء كيبداو مع جو بونس 5 حتى 7 الصباح. متى هما قلال على حسب لو بروجي. مثلا الا كنتي خدام في بروجي كنديان اولا في امريكان، دوك جواي اللي استراليا اولا المهم لي جواي اللي كتلقاهم تكونوا حنا ناعسين هما راه فايقين، فكيكونوا هادو في الغالب دايرين دي شيفت بالليل. سؤال اخر مهم جدا وصلني، واحد قال لي بلي النظر ديالي قليل بزاف وما عمرني استعملت الانفورماتيك. دونك انا اللي قدامكم جو سوي ميوب اسيغمات، ما كنشوفش البعد وبدا كيتقاس لي حتى القرب. براتيكمون خصني نضادر باش نفونكسيوني مع شي واحد اخر في الخدمه. الصراحه ما دخلوش معايا في هذا لو ديتاي. حدها سولاتني واش جاي ميوبي، قلت لها وي، قلت لها جو سوي ميوب. وبالنسبه لوتيليزاسيون ديال الكلافيي وداكشي، فاذا كنتي كتستعمل اونيكمون بورطابل فجو بونس غادي تكون بعدا او موان يديك مسرحه على الكلافيي، عارف الحروف فين كاينين وداكشي. جو بونس كو لا بلوبار ديال لي سونتر دابيل عندهم الصبر من هذه الناحيه. غادخلوا لي سونتر دابيل
غتلقاو بزاف ديال الناس كي سون اجي يعني في لي 50 في لي 60 خدامين معكم في دي بروجي. و جو بونس كو الايرا ديال تو سكي انفورماتيك جا حتى لي زاني 90. سا برون دو طون باش انك تولف كلافيي تولف لي زوتي. يكون عندك مناش تخاف فونس دفع تلقى يديك في الدار باش الخدمه تكون ميسره لك في لو ليو دو طرافاي. اخر سؤال، واش لي مينور يقدروا يخدموا في لي سونتر دابيل؟ فكاينين لي سونتر دابيل اللي كيقبلوا لي مينور يخدموا عندهم، سورتو كيكونوا عارفين دوك لي مينور غادي يجيو يخدموا عندهم غير في الصيف. فوالا سيتي تو. كنتمنى ان هذا الفيديو تكون جاوبات على جميع الاسئله اللي عندكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. سلامه.